قصة بسيطة أختم بها المجلس. رجل كانت أمه منومة في مستشفى في العناية المركزة، ودخلت في غيبوبة، وكان يزورها في ساعات محددة. كما تعرفون العناية المركزة الزيارة فيها ساعة فقط، هو مفتوح. يقول ذهبت من بيتي في أيام صيف، وفي الطريق وقفت عند محطة بنزين لأتزود بالوقود، سيارتي ما فيها بنزين. يقول لاحظت كذا وإذا قطة صغيرة ومعها قطة صغيرة ومعها 3 من صغارها يتلهبون من العطش، وفي مكيف فوق يقطر ماء، فالقطة تفتح فمها تتلقى النقطة وتحطها في فم واحد من أولادها، ثم ترجع يقول شفت المنظر. يقول نزلت واشتريت علبة ما هو صحة من ذيك الجوارين ام ريالين، واخذت سكين من عند الرجال وقطعتها، واني اجي واني اعطيها. يقولوا اقبلت تشرب القطة وعيالها يشربون، ومشيت. يقول طوالي على غرفة الانعاش عشان امي. وين امك؟ امي وين الوالدة؟ يقول احسب انها ماتت. وين امك؟ امي وين الوالدة؟ يقول احسب انها ماتت. قالوا هذه من فضل الله من قبل شوية الله رد لها عافيتها وخرجناها في مكان ثاني يعني اخف في سريرها. يقول رحت فرحت ما دريت انا. يقول جيت عند الوالدة واذا بها جالسة مثل ما اعرفها متعافية ما فيها اي مرض. تقول يا قربت السلام عليكم، الله يجزاك خير يا ولدي، الله يوفقك يا ولدي. قلت ايش يا امي؟ قالت القطة اللي اعطيتها الماء، القطة التي اسقيتها الماء هي وعيالها. تقول والله اني في غيبوبة واني اشوفك كأنني معك، وما ان اعطيتها الا اعطاني الله العافية. اجل احسن. خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا مني كريم، يا مرحبا مني يحييكم من هنا من فنلندا، من عاصمة تولوز. ولكن جو رائع، واحد الجو رائع وأكثر من رائع. خوتي خواتاتي، اليوم عندنا واحد العمل خيري اللي استطاعة ديال الجميع يعمل هذا العمل هذا. أي واحد يقدر يعمله قدام الدار ديالو، في السرجم، في البيت، يعني في أي بلاصة، في السطح، في الباب كذا. إلا هو يقول لك واحد اخر يرحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. واحد العمل بسيط كنعملوه هنايا وكيعملوه كاع الناس سكان هذه المنطقه هذه كيعملوا هذا العمل هذا اللي هو اطعام الطيور. كما نتوما كتعرفوا حاليا كاين تساقط الثلوج بكثره، والطيور كيصعب عليهم، ماشي كيصعب عليهم، هو كيقول لك الله يرزق الطير في السماء، يعني كيكتب له الله الرزق ديالو في مكان في السماء، كيكتب له الرزق. ولكن انت كتبغي تسهل له الماموريه وكتبغي تساعدو وكتبغي تعمل واحد العمل يعني خيري، وفي نفس الوقت واحد المتعه رائعه. كنعمل ملي نعطيهم ياكلوا كنكون مريح لداخل في الدار، كما كتلاحظون. انا قدام الدار دابا كما كتشوفوا، ها انا قدام الدار، ها كما كتشوفوا كنكون مريح لداخل، مريح كنتقهوى ولا كناكل ولا مريح. كنشوف واحد المنظر رائع كيجيو كياكلوا تما وكذا، كنحس بواحد السعاده بواحد الاطمئنان الصراحه الله. خليكم معايا، كتحس بواحد السعاده بواحد الاطمئنان، بواحد الشيء رائع. وخليكم معايا ما نطولش عليكم بزاف. كيفاش العمليه كتسمى، يعني عمليه سهله في متناول الجميع، خليكم معايا ما تفرش. انا غنجيب الماكله ونوريكم كيفاش كنطعموا هاد الطيور. بيس. انا جيت خوتي كما تشوفوني مزيان. ها الماكله الطيور هي هذه الماكله اللي كنعطيو للطيور، كتباع في اي بلاصه، كتباع ورخيصه ماشي غاليه بدا. هاي الماكله الطيور هذه كما كتشوفوها، هذه هي الماكله. كنكبوا لهم هنايا، كنعمروا هاد العيد هنايا. المهم صراحه
صلاة على النبي، صلى عليك يا رسول الله. هذه هي البراكه ديالهم، هي البراكه اللي كنعطيهم ياكلوا فيها. غنكدوها شويه. نديرو لهم ملي تما دخل معايا التلج. تما كنديروها لهم ملي كيتقادا كنقدروا نزيدوهم. انا قريب ليا كنزيدوهم شويه، يعني يرحم من في الارض يرحمكم ما في السماء. عمل بسيط وشيق ورائع، يعني في متناول الجميع، اي واحد يقدر يديره. باقي عندي واحد الموضع راه هو الا كيبان لكم، انا غادي نشوف واحد الموضع اخر عندي تما، وحتى هو غادي نمشيو نحاولوا نعملوا فيه البركه ديالنا كالتالي. خليكم معايا. وهذا المكان لا يعرف فين هاد اللعيبه، فين هاد اللعيبه هذا او الزرع باش نتمر بالثلجه، يعني راه ماكله يجيو كياكلوها. واحد التوادل ديال ديك التوادل الزرع. هذا هو اللي كاين اخوتي، يعني عمل خيري بسيط. هانتوما هنايا كما كتشوفوا هذا هو المكان اللي كيعملوا فيه الزرع هنايا. شوف وهذا الصنيدق كما كتشوفوا، هذا المكان اللي كنعطيو، هذا هو المكان اللي كياكلوا. هانتوما كتشوفوا الثلج بكثافه. باقي عندنا واحد البلايصه اخرى غادي نمشيو نديرو فيها عاود حتى هي. خليكم معايا. هو المنزل ديالي المتواضع كما كتشوفوا. هما الطيور في الشجره كيتسناوني مساكنه، كيتسناوني نعطيهم ياكلوها كما كتشوفوها. هما كيتسناو في الشجره، تسناو شكون اللي غادي نشوف معاهم. ها اللاروي ديالي عاود تا هو هنايا. وها اللعيبه اخرى اللي كنعطيهم فيها ياكل. هاد اللعيبه هادي ما عنديش شويش تصور على قدو مع البرد، ما عنديش فين ننزل التليفون وبزاف د الحوايج. المهم خلي اخوتي ما خصني نفتح هاد اللعيبه هادي وكذا هادي، شاد التليفون بيدي وما يمكنليش ناخذ. انا غير وريتكم الطريقه كيفاش. هذه هي الطريقه، وكنتمنى اي واحد تعجبو الفكره. وربما راه اي واحد كيعملها، الطريقه هذه ماشي شي طريقه غريبه ماشي شي طريقه غريبه على العباد، راه اي واحد كيقدر يعملها. المهم انا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا ونوريكم هذا العالم هذا، وكنا نزيدوا شويه تشجيعات ديال بنادم عاوش اللي يقدر يكون ناسي هذه القضيه هذه يقدر يعملها. وشكرا خوتي وتحياتي لكم يا مرحميني، يحييكم من فنلندا، والسلام عليكم ورحمه الله في فيديو جديد ولقاء جديد. السلام عليكم، بيس.